صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، وكل دايما يا رب تكونوا دايما في صحة وسلام. وقناة الملك الأمير تعزز دايما كل مشتركيها وتشكرها على كل تفاعلها اللي بيحصل. مفاجأة كبرى ومفاجأة مدوية. بعد تشريح الجثمان النيابة تصدر بيان رسمي عن وفاة الشاب مينا عبد السيد بقولها: بعد تشريح الجثمان النيابة تصدر بيان رسمي عن مقتل أو وفاة الشاب مينا عبد السيد. تسببت فاجعة وفاة الشاب القبطي مينا عبد السيد في حالة من الذهول وإثارة جدل حول أسباب وفاته. ماذا بعد؟ وذلك عقب العثور على جثمانه داخل بئر الصرف الصحي بإحدى مناطق حدائق أكتوبر بعد تغيبه عن منزل أسرته بما يقارب من أسبوع، وعقب استغاثة والدته بالسيد الرئيس الجمهورية السيد عبد الفتاح السيسي، والذي قام بتوجيه الأمن بالبحث والعثور على الشاب المتغيب. وكانت أسرة مينا شككت في سبب وفاة نجلهم، وذلك بعد العثور على جثته والتي كانت مشوهة تماما، حيث اعتقد الجميع أن مينا قتل وتم حرق جثمانه، وبناء عليه الطب الشرعي التقرير الخاص بالشاب مينا والذي أكد عدم قتله، حيث تسبب ذلك النبأ صدمة للجميع، واستمر التشكيك في سبب الوفاة رغم صدور تقرير الطب الشرعي بعد تشريح الجثمان، مما تسبب أيضا في حالة واسعة من الجدل بين الأقباط، والذي أصبحت واقعة وفاة مينا قضية رأي عام. من جانبه أصدرت النيابة العامة بيان رسمي عبر صفحته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وذلك للرد على المواطنون وبالأخص الأقباط. جاء به التالي: تقرير الطبيب الشرعي انتهى إلى أن سبب السواد والإضرار بجسد المتوفي ناتج عن تغيرات ما بعد الوفاة، والتي تعجل بظهورها المواد الكيماوية بمياه الصرف الصحي، وأنه لا يوجد أي آثار أو مظاهر تشير إلى تقييد أو تعذيب أو حروق بجسد المتوفي. كما أكدت النيابة في بيانها على استبعاد أي شبهة جنائية أو ارتكاب أي جريمة من جرائم التعدي عليه قبل وفاته، وانتفاء الشبهة الجنائية فيها، وأنها حدثت نتيجة أنه تم غرقا لرجحان سقوطه في مياه الصرف عرضا خلال سيره بالطريق العام لإصابته بضعف في الإبصار. وهذا الخبر المنقول لنا. جاءنا خبر آخر: ماهر يوسف: الأقباط المسيحيون مشغولين بالهجوم على البابا تودروس أكثر من حقوق المواطنة. لماذا؟ ماهر يوسف: الأقباط مشغولون بالهجوم على البابا تودروس أكثر من حقوق المواطنة. كتب هذا الصحفي على موقع التواصل الاجتماعي صفحته الشخصية قائلا: كثير من الأقباط مشغولين بالهجوم على الأنبا تودروس أكثر من اهتمامهم بحقوق المواطنة والمساواة بين المصريين. فرد عليه المتابعين من خلال التعليقات قائلين: أقول لك الهجوم ليه عليه؟ طبعا مع احترامي وحبي الشديد عليه، لأنه رجل دين مش رجل سياسة، والبابا موجود على كرسيه عشان يراعي شعبه وينفذ مطالبهم ويحقق ليهم ما ينفع في إطار الدين المسيحي، مش قاعد على كرسيه عشان يطبطب على الحكومة أو يحقق وينفذ تعليماتهم. البابا تودروس رجل تنويري منفتح متعلم، لذلك هتلاقي الجهلة بيشتموه. وانت مشغول بالهجوم على الإسلام أكثر من اهتمامك بالحريات والعدالة والتنمية الحقيقية. للأسف هذه النوعية بتحب الشعارات الحنجورية وعايزين يحسوا بالندية مع القيادة السياسية. ما تفهمش الأقباط، قصدي بعض الأقباط، هيستفيدوا إيه لو حصل صدام بين البابا والقيادة السياسية؟ الدولة بتتعامل مع المسيحيين من خلال البابا بكل أسف، وهذا غير مقبول. فنحن مواطنون في الدولة المصرية، وقد يكون أحد أسباب الهجوم. وفي جانب آخر، خلال حوار خاص له، أجاب قداسة البابا تودروس بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية على سؤال كيف ترى العلاقة بين المسلمين والمسيحيين، وقال: جدا بيننا عبر الأجيال، فراعنة وأقباط ومسلمون
كل ده عاش على ضفاف النيل في تواصل وتداخل كبير حصل بين الأجيال، وهذا ما نقلناه لكم. خبر أخير وليس هو الأخير: دخول تامر حسني في غيبوبة ومطالبات منتشرة بالدعاء له. القصة كاملة، ونيابة عنا نحن الأقباط ندعو له بالشفاء إن كان بالفعل. دخول تامر حسني في غيبوبة ومطالبات منتشرة بالدعاء له. القصة الكاملة. شائعات كبيرة تداولتها بعض الصفحات على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. يتعرض الفنان تامر حسني لوعكة صحية كبرى أدت لدخوله في غيبوبة، فما هي الحكاية؟ وبعد بحث واتصالات أكدت مصادر صحفية عدم صحة الأخبار المتداولة كما قلت، كما أكدت على أن الفنان تامر حسني بصحة جيدة ويؤدي جميع أعماله اليومية بشكل طبيعي، ونفت أن يكون كل ما نشر له أي أساس من الصحة، واستنكرت تماما ما تم نشره. بوست على الفيسبوك كتبته المكيرة المغمورة شيماء الصيفي: دعوتكم للفنان تامر حسني بالشفاء وحسبي الله ونعم الوكيل. وبعدها أضافت: تهجم واعتداء بالضرب وفي غيبوبة تامة. جدير بالذكر أن الفنان تامر حسني قد أعلن في وقت سابق تعاونه مع المونيتير عمرو عاكف في فيلمه الجديد خلال الفترة القادمة. استعد يا بطل للفيلم الجديد. بهذه الكلمات نشر الفنان تامر حسني ستوري على الانستجرام بعد التعاون بينه وبين عمرو عاكف. آخر أعمال تامر حسني في سياق منفصل كانت آخر أعمال هذا الفنان فيلم مش أنا، بطولته مع الفنان القدير خالد الصاوي، والذي حقق نجاحا كبيرا في جميع دور العرض السينمائي. وكان الفيلم من فكرته وإخراجه سارة توفيق، وبطولة كل من ماجد الكلدواني وحلا شيحة، وأيضا الفنانة الجميلة سوسن بدر. يبقى المقصود من هذا الفيديو يعني مش عايز أقول هو عملية ترويج لتامر حسني وترويج للمواقع الوهمية اللي بتحاول تأثر على المشاهدين. لكن أنا ماليش أي ذنب، أنا كل اللي أنا أقدر أعمله بقوله إن دي حاجات موجودة على مواقع رسمية ومواقع غير رسمية، وأرجو أن يكون دايما فيديوهاتي تكون ليها طعم مذاق عندكم. أحبائي وأعزائي، أشكركم على محبتكم وهتشاهدوا. خليك معايا الآخر، هتعرف برضو إيه اللي حصل لمينا تاني في موقع آخر، وهقول لك وهكمل لك. شكرا ليك أحبائي وأعزائي، خليك معايا وكمل الفيديو للنهاية، هتشوف كل اللي هيصور لك. ما تنساش تشترك في قناتك، قناة الملكة والأمير. سنكسار اليوم الجمعة 18 فبراير 2022 من 11 أمشير 1738. اليوم 11 من الشهر المبارك أمشير، أحسن الله استقباله وأعاد علينا وعليكم ونحن في دون واطمئنان، مغفور الخطايا والأثام من قبل من رحم الرب يا آبائي وأخوتي آمين. اليوم 11 من شهر أمشير، نياحة البابا يؤنس الثالث عشر 94. في هذا اليوم تذكار نياحة البابا يؤنس الثالث عشر 94. صلاته تكون معنا ولربنا المجد الدائم آمين. استشهاد القديس فابيانوس بابا روما. في مثل هذا اليوم استشهد القديس فابيانوس بابا روميا، وكان هذا الأب عالما صالحا مجاهدا، فقدم بطريركا مدينة روميا، فأخذ يعلم شعب ويقود في طريق الكمال. وحدث أن داكيوس القائد قام على فيلبس الملك وقتله وجلس مكانه، وأصار على المؤمنين اضطهادا شديدا، واستشهد على يديه كاسرون. وقد شيد هذا الكافر هيكلا عظيما وسط مدينة أفسس، وأقام فيه أصناما كان يقدم لها الذبائح، ثم أمر بقتل من لا يذبح لها. فلما بلغوا أن القديس فابيانوس يعطل عبادة الأوثان بتعليم للمؤمنين وتثبيتهم على الإيمان المسيحي، استحضروه بأفسس وطلب منه أن يقيم الذبيحة للأصنام، فلم يقبل، بل سخر بأصنامه، فعاقبه بعقوبات شديدة مدة كاملة، وأخيرا قتله بالسيف فنال إكليل الشهادة. وقد أقام هذا البابا على الكرسي 12 سنة، قضى شطرا كبيرا منها في هدوء واطمئنان. صلاة تكون معنا ولربنا المجد الدائم آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. عدى صيام يونان
واحنا دايما الحمد لله في سلام وحب، وكلنا إخوة محبين. النهاردة عندنا مجموعة مواضيع كتيرة كده هنتكلم فيها، وفي موضوع مفاجأة. هنتكلم عن زيادة سعر رغيف الخبز اللي لن تمس محدود الدخل. عندنا موضوع تاني هنتكلم فيه أصحاب مرضى السكر 10 نصائح هامة لاستخدام ألم الأنسولين. عندنا مواضيع كتيرة جدا، وخال مينا هيكتشف يكشف لنا السر وراء اللي حصل لمينا، وتحديث جديد من الحكومة في سعر الخبز. وعندنا مواضيع تانية كتير جدا هتشد انتباهكم. طبعا شفنا مواضيع أمل مريان اللي أزهقت روحها، وعندنا كارولين عزمي بتحكي تفاصيلها، وعندنا كمان معلومات جميلة جدا لا تعرفها عن البابا تودروس الأول مش الثاني اللي هو رقم 45. وعندنا كمان مواضيع كتيرة جدا هتسمعها وتتشيق. موضوع الأخير موضوع مفاجأة، اسمع وهتعرف ايه اللي هتقول. تعالى النهاردة هنتكلم، بيقولك زيادة سعر رغيف الخبز لن يمس محدود الدخل. الحكومة بتقول ايه؟ رأى عماد أو عطية حماد رئيس شعبة المخابز بالغرفة التجارية، والراجل ده دايما بيقول كلام ما بيتحققش، إن السعر الحالي لرغيف الخبز غير مقبول، قائلا ما ينفعش يكون عندنا حاجة بشلن. وأضاف خلال مداخلة هاتفية مع برنامج صالة التحرير بتقدمه الإعلامية عزة مصطفى على شاشة صدى البلد، إن محدود الدخل بيرى إن زيادة سعر رغيف الخبز سيتسبب له أعباء، فإن الدولة لن تمس محدود الدخل مطلقا. وأشار إلى أن الدولة تجري إعادة تقييم لصناعة رغيف الخبز، موضحا أن زيادة سعر الرغيف لن تمس محدود الدخل، وشدد على أن الدولة تراعي البعد الاجتماعي لهذه الفئة، ولفت إلى أن ليس كل من بحوزتهم بطاقات تموينية هم من محدود الدخل، وقال إن الدولة تجري عملية موائمة مع المواطنين محدود الدخل الذي لن يتم مساواتهم بأي شيء ومش هيمسون بأي حاجة. وأوضح أن حديث الدولة عن زيادة سعر رغيف الخبز هو إعادة صياغة لتسعير الخبز وتكلفته لصاحب المخبز ووزارة التموين. وقال إحنا بنعاني من بيع رغيف بشلن وبتكون فيه أخطاء كتيرة. واليوم ناقش مجلس الوزراء برئاسة الدكتور مصطفى مدبولي العديد من الموضوعات اللي بتتصدر الساحة السياسية والاقتصادية، أبرزها تسعير رغيف الخبز والتعدي على الأراضي الزراعية وما حققته الحكومة من معدلات نمو في العام المالي الحالي. وصرح مدبولي بأن الحكومة بتناقش كافة السيناريوهات المتعلقة بسعر رغيف الخبز، وقال إن آخر تحريك لسعر الخبز كان 1988 وارتفع ل5 قروش حينما كانت تكلفة الرغيف 17 قرش، لكن النهاردة الرغيف بيكلفنا 65 قرش. ولابد أن ننظر لهذا الموضوع ونضع سيناريوهات واحتمالات. هنتحرك ده اللي قالوه. ما تتحرك يا عم ولا تروح حتى في مصيبة، هي البلد ناقصة. لأصحاب مرض السكر 10 نصائح هامة لاستخدام ألم الأنسولين. كشفت هيئة الدولة المصرية عن الطريقة الصحيحة لاستخدام ألم الأنسولين لمرض السكر، وبحسب هيئة تضمنت الطريقة الصحيحة مجموعة من الخطوات شملت: يتم تنظيف الجلد مكان حقن الأنسولين، يمكن استخدام ضمادة كحولية أو قطعة قطن مغموسة في الكحول، تطرق المنطقة تجف قبل الجفن، امسك ثانية من الجلد واتني من الجلد، ويتم الضغط برفق على الجلد والدهون بين الأصابع والأصبع الأول. يتم إدخال الإبرة مباشرة في الجلد في وضع عمودي، يوضع على زر الحقن الأنسولين مع الاستمرار في الضغط على زر الحقن في مكانها لمدة 10 ثواني. تسحب الإبرة للخارج ويستبدل غطاء الإبرة مع الضغط على موقع الحقن لمدة 5 إلى 10 ثواني ولا يدلك مكان الحقن. يتم إخراج الإبرة من الألم بتدوير الإبرة المغطاة عكس اتجاه العقارب الساعة، وتوضع الإبرة في حاوية لها غطاء محكم، ويتم تركيب الغطاء الألم وتخزين القلم حسب التوجيهات. وهذا ما نقلناه من اليوم السابع. عاجل تحديث جديد من الحكومة بسعر الخبز المدعم، الكلام كتير عليه. أكد السفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء أن سعر رغيف الخبز ثابت منذ 34 سنة، ويعتبر السلعة الوحيدة عالميا الثابت سعرها منذ عقود، موضحا أن آخر تحريك كان سنة 1888 حينما ارتفع ل5 قروش. وأضاف خلال مكالمة تليفونية ببرنامج على مسؤوليتي المذيع على قناة صدى البلد تقديم الإعلامي أحمد موسى أن تكلفة إنتاج الخبز قلنا وصل 65 قرش،
مضيفا أن المواطن يدفع 7% من تكلفة إنتاج الخبز. ولفت إلى أنه عند اتخاذ خطوة رفع أسعار الخبز تضمن عدم تضرر الفئات الأكثر احتياجا، مضيفا أنه لا مساس بمستحقات فئات تكافل وكرامة. وقال السفير نادر السعد المتحدث باسم مجلس الوزراء أن الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء تحدث بكل وضوح وشفافية خاصة في مسألة زيادة الأسعار، وأضاف إن ارتفاع الأسعار الحالي جاء بسبب زيادة نسبة التضخم الخارجي اللي وصل 35% في مصر، وبيأكد إن التضخم مستورد، ولفت إلى ارتفاع أسعار الوقود وصل إلى 94 دولار برميل البترول وهو سعر غير مسبوق. وتابع أن التغيرات المناخية أثرت على المحاصيل وقللت الإنتاج مما ساهم في زيادة أسعار، لافتا إلى أن السلع الموسمية ترفع أسعارها في فصل الشتاء نتيجة التغيرات المناخية. وقال الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء أنه يتابع بعض التحليلات الخاصة بارتفاع بعض أسعار السلع، موضحا أنه في أول اجتماع للحكومة في العاصمة الإدارية قال إن العالم يشهد فترة شديدة من الاضطراب والاستثناء. ولفت مدبولي خلال اجتماع مجلس الوزراء اليوم إلى أن ما يحدث حاليا في العالم لم يحدث في العالم من 100 سنة، ودول العالم متقدم وصل التضخم فيها لنسبة كبيرة. وأضاف أصلا المواطن بيتحمل جزء من فترة التضخم الحاصل على مستوى العالم. بيأكد أن سعر الوقود ارتفع في مصر بنسبة 9.7% رغم زيادة الخارج إلى 54%. وقال مدبولي خلال اجتماع مجلس الوزراء اليوم إلا أن العالم يشهد موجة تضخم كبيرة وصلت إلى متوسط 5.5. مؤشرات مفيش داعي إن احنا نتكلم عليها، لكن هم بيقولوا مش هيمسوا اللي هم تكافل وكرامة. طيب، خال مينا عبد السيد يجيب على الأسئلة اللي بتدور في أذهان الجميع. ده هنأجل الموضوع ده نخليه للآخر عشان هيبقى موضوع شيق جدا جدا ونتكلم فيه. طيب، هنا برضو بعد تصدر الترند بأبو العروسة كارولين وهتحكي، وده هنقول الموضوع ده قبل موضوع مينا. طيب، هنا معلومات زي ما قلنا عاجل جدا. ما هو العاجل في ذلك؟ لابد ان احنا نشوف ان معلومات لا تعرفها عن البابا تودروس الاول بطريرك الكنيسة الارثوذكسية رقم 45. يعتبر الارقام الاول والثاني في اسماء البطريرك الكنيسة القبطية الارثوذكسية تكرار للاسم في سلسلة طويلة للاباء من بداية القديس مرقس الرسول. وقال البابا تودروس الثاني بابا الاسكندرية وبطريرك الكرازة المقدسية ان القديس مرقس الرسول البطريرك رقم 1 في بطريرك الكنيسة، وجاء مصر استشهد على أرض مدينة الإسكندرية سنة 68 ميلاديا، ولهذا السبب يسمى بابا الإسكندرية لأنها أول مدينة قبلت الإيمان بالسيد المسيح وأول مدينة في أفريقيا، مؤكدا أن تأسيس المسيحية بدأ بالكرسي الرسولي في الإسكندرية، كرسي رسولي. وخلال السطور التالية ننشر أبرز المعلومات عن البابا تودروس الأول بطريرك 45 للكنيسة الأرثوذكسية المدينة. الاسم قبل البطريرك كان اسمه تدرس، من أبناء دير طنبورة بمريوط. تاريخ التقدم بطريرك أول أبيب سنة 446 الشهداء 25 يوليو 730 الميلاد. تاريخ الوفاة 7 أمشير 458 للشهداء وهو أول فبراير 742 الميلاد. مدة الإقامة على الكرسي قعد 11 سنة و7 شهور و7 أيام. مدة خلو الكرسي سنة واحدة و7 شهور و7 أيام. طيب، محل إقامة البطريرك المقدسية بالإسكندرية. محل الدفن برضه دفن الإسكندرية. وفي سياق آخر ننشر معلومات عن أكبر تمثال للسيد المسيح في العالم. يعتبر تمثال المسيح الفادي في البرازيل أكبر تمثال للسيد المسيح في العالم، حيث تم بناؤه على طراز فن أرت ديكور للسيد المسيح بمدينة ريو دو جانيرو بالبرازيل، حيث يعد رمزا للمدينة وأيقونة له، وبقى يعد أيضا رمزا للبرازيل كلها وللمسيحية في العالم أجمع. يبلغ ارتفاع التمثال 38 متر وحوالي وزنه 1000 طن، وقع على قمة جبل كوركوفادو، كما صمم التمثال الفنان البرازيلي هيتور، وقام بتنفيذ النحات الفرنسي بأول ليوناردسكي. ويشرف التمثال على الحديقة القومية لغاية كذا. ودخل عام 2009 هذا التمثال إلى المواقع المحمية من قبل منظمة الآثار الوطنية، وكان تم ترميمه سنة 1980. وفي التسعينات أيضا تمت عمليات ترميم وتصليح من قبل مدينة ريو دي وشركات أخرى، وشهد أعمال صيانة سنة 2003 و2012. وفي 2003 تم إدراك وتنصيب 3 مصاعد، كل مصعد يسعد 14 شخص سلم، وتصل إلى أعلى القاعدة للسواح. في سنة 2010 ولمدة 4 أشهر قامت شركة تنجيم بالتركيز على التمثال، وقد تم تنظيف الغلاف الخارجي وتلميع وإصلاح بعض الشكوك الصغيرة في الهيكل وأيضا جالية الصواعق. وتطلبت عمليات الصيانة 100 عامل و60,000 قطعة حجرية أخذت كلها من نفس المنجم الذي أخذت منه الأحجار لبناء التمثال.
وعند انتهاء الترميم وضع اللونين الأصفر والأخضر للاحتفال والتشجيع بالمنتخب البرازيلي الذي كان يلعب في بطولة كأس العالم 2010. وفي يناير 2014 تسببت عاصفة قوية مصحوبة بالبرق في كسر أصبع الأبهام للتمثال، ويقول المعهد الوطني للأبحاث القضائية في البرازيل بتعرض لموجات البرق. وفي 2013 أدت الصاعقة التي ضربت تمثال المسيح الفادي إلى قطع جزء من إبهام يده اليمنى. وقال الأب أوسمارو رايسو، وهو المسؤول عن الموقع الذي يعتبر من عجائب الدنيا السبعة الجديدة، أن التمثال سيرمم في شياط 2014. ويلاحظ أنه أن نصف الإبهام الأيمن ليد التمثال تحطم إجراء الصاعقة. وقال المعهد لبحوث الفضاء أن 40,000 برق أضاء سماء ريو، واستمرت 3 ساعات 16 يناير 2013، وأدت إلى اقتلاع عشرات الأشجار وفيضانات في شوارع عديدة. وبسبب الرياح التي بلغت سرعتها 87 كيلومتر في الساعة أغلق مطار الرحلات الداخلية. هنخش على الموضوع الثاني، وهو موضوع برضو وصفات طبيعية من الرمان للعناية بالبشرة في المنزل. يساعد الرمان في مكافحة شيخوخة البشرة، كما يحميها من أضرار أشعة الشمس ويحافظ على ترطيبها ويمدها بالعديد من الفوائد الأخرى. لهذا ينصح بعمل وصفات طبيعية من الرمان للعناية بالبشرة، وتعتمد على تنفيذ عدة خطوات والتي نستعرضها في هذا التقرير. ما هي الوصفات؟ الرمان والعسل للحصول على بشرة ناعمة. ينصح بتحضير ملعقة كبيرة من معجون رمان الناتج عن هرس بذور الرمان، وملعقة طعام من العسل العضوي، ثم يمزج معا لعمل عجينة وضعها على الوجه، ثم الانتظار لمدة 30 دقيقة وغسل الوجه بعد ذلك. ويمكن تكرار الوصفة مرة أو مرتين في الأسبوع للحصول على بشرة ناعمة. طيب ايه تاني؟ يجب تحضير 1 ملعقة كبيرة من معجون الرمان مع ملعقة زبادي وملعقة كبيرة من الشاي الأخضر، وكذلك ملعقة كبيرة من العسل، وخلط المكونات معا في وعاء ووضعه على الوجه مع التدليك لمدة تتراوح ما بين 15 دقايق، وتركه لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء البارد مع تكرار الوصفة مرتين بالأسبوع. الرمان والزبادي للبشرة خالية من العيوب. ينصح بتحضير نصف كوب من بذور الرمان مع 3 معالق كبيرة من الزبادي، والحصول على عجينة ناعمة من بذور الرمان، وإضافة الزبادي عليه مع التقليب جيدا ووضعه على الوجه، والانتظار لمدة 20 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء مع تكرار تطبيق الوصفة مرتين في الأسبوع للحصول على نتيجة إيجابية، وهي بشرة خالية من العيوب ورطبة، حيث يساعد الرمان على تجديد البشرة. بعد تصدرها الترند بأبو العروسة كارولين عزمي تحكي تفاصيل تعرضها للتحرش. تصدرت الفنانة كارولين عزمي ترند موقع التواصل الاجتماعي بعد أن قصف الأنظار في مسلسل أبو العروبة، فهي تجد شخصية الهاجر التي قدمها كارولين، وهي الابن الأسرة والدلوع للفنان سيد رجب والفنان سوسن بدر. وكان قد تعرضت الفنانة كارولين عزمي للتحرش، وحكت تفاصيل ما حدث لها عبر حسابها الشخصي على الانستجرام عن تعرضها لحادث تحرش أثناء قيادة سيارتها. ليصبح البحث الآن على جوجل عن كارولين عزمي انستجرام التفاصيل ومشاهد فيديو بكارولين عزمي. وعلقت كارولين على الفيديو قائلا: أنا اللي يعرفني أو يتابعني عارف إني شخص ملوش في المشاكل، ولا عمري شاركت مشكلة تخصني على السوشيال ميديا. باختصار، النهاردة كنت بعربيتي وجنبي عربية فيها واحد كسر عليا، كل اللي عملته إني بصيت له وبصيت قدامي، فلقيته بيكرر نفس الحركة تاني باستظراف. رحت طلعت الموبايل وعملت نفسي بصور عشان أخوفه وخليه يبطل يضايقني. اتفاجئت وهو بيقول لي: بتصوريني يا بنت كذا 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 كذا، ألفاظ خارجية. ساعتها اتخضيت وبدأت أصور بجد، وانتوا هتشوفوا في الفيديو الحركات اللي بإيده والشتايم. وبدأ يقول لي: تعالي ورايا، والحقيقة إني مش عارفة أروح وراه فين أو كان عايز يعمل إيه، ولأني اتوترت وخفت ساعتها ما قدرتش أصور 1% من اللي عمله الشخص دوت. وتابعت تعليقها: أنا اتشتمت واتهنت واتشتمت بأهلي بأقذر الشتايم النهاردة من حد معرفوش، ولا عملت له حاجة ولا فتحت بقي لمجرد إنه شخص مريض. أكيد الشخص ده أذى بنات كتير، لأنه تقريبا متعود على الحركات دي ومتعود يخوفهم، ومش همه حتى إنه يتصور أو يتفضح. أنا عايزة حقي يرجع لي. طب إزاي وأنت مصورتوش غير 1%؟ وبعدها وجهت الفنانة الشابة كارولين عزمي عبر صفحتها الشخصية على موقع صور الفيديوهات الشهير انستجرام الشكر لوزارة الداخلية بعد إلقاء القبض على الشخص الذي قام بالتحرش بها. وعلقت كارولين قائلا: الحمد لله، حق رجع لي. عايزة أشكر وزارة الداخلية والنيابة العامة على سرعة الاستجابة ووقفتهم. شكرا إنكم مسكتوا الشخص ده في نفس اليوم. وقالت كارولين عزمي: وأحب أقول لكل البنات أي موقف تتعرضي له اوعي تسكتي، واجهي وما تخافيش، وحقك هيجيلك. إحنا في بلد كلها قانون
القانون حي وصاحي. يا سلام عليكي. طيب، خبر آخر: خال مينا عبد السيد يجيب على الأسئلة اللي بتدور في أذهان الجميع ويكشف الحقيقة حول قضية مينا. رد الأستاذ أمير كمال خال مينا عبد السيد على جميع الأسئلة اللي تدور في دماغ الجميع من خلال صفحته الشخصية، قائلا شوية أجوبة على شوية أسئلة استسألناها. الهاشتاج بتاع الشهيد مينا انتشر إزاي؟ علشان إحنا عيلة كلنا على قلب بعضنا، عيلتنا كلها شيرت الهاشتاج، وبعد كده أصحابنا، وأضاف موضوع مينا نام. ليه؟ لأن في جهات معينة بتلعب على أسلوب الشعب المصري، موضوع هياخد له يومين دوشة ويتنسي زي أي موضوع. قضية مينا وصلت لحد فين؟ ولا أي حاجة. الجهات الرسمية تحقيقاتهم بطيئة جدا لسبب غير معلوم. انتوا شاكين في مين؟ سؤال يجاوب عليه جهات التحقيق إن وجدت. طب ايه اللي تم فيه تقرير الطب الشرعي النهائي؟ لسه ما نعرفش اي حاجة عنه لسبب برضه غير معلوم. طب ايه الاجراءات القانونية اللي ختموها؟ عملنا توكيل لمحامي يتابع تحقيقات مينا بقاله قد ايه متوفي؟ بصراحة من يوم 29/1 اكتر من 16 او 20 يوم. دي تقريبا كل الاسئلة اللي سألناها من الناس المهتمة بقضية مينا. احنا كلنا امل بعد ما خلصت شوشرة احداث الطفل ريان رحمه الله، واحداث الرياضة وانتخابات نادي الزمالك وخناقات مرتضى منصور وانتصارات الاهلي، نسمع اي تقدم في حادث مينا. شكرا لعيلتي، مع اني عارف انها مش محتاجة كلمة شكر. شكر لكل الناس اللي اهتمت وشيرت وعملت جروبات على الفيس بوك وتويتر واليوتيوب، وعلى امل اني اشكر جهات التحقيق على جهودها في اظهار حق الشهيد مينا. ما اعتقدش، لان ده واضح ان في نوع من الدواعي الامنية، وربنا يسترها علينا وعلى البلد، ويا رب دايما تكونوا بخير. لا تنسوش تشتركوا في قناتكم، قناة الملكة والأمير. مساء الخير أحبائي وأعزائي، وكل عام وأنتم بخير. الحقيقة قناة الملكة والأمير تسعد بكل مشتركيها وتتمنى دايما لهم كل الخير. سلام الرب يكون معكم أمين. هنكمل موضوع مريان. صديق مريان ملاك يكشف معلومات جديدة عن سنها وحياتها وعكس كل التوقعات. كشف صديق مريان ملاك من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك معلومات جديدة عنها للمرة الأولى، وحقيقة سنها، وهل هي غنية أم لا، وهل البرج التي سقطت منه يكون منزلها. وقالت: بما أن ميعاد صلاة الجنازة على مريان اتحددت، فمتهيألي دي حاجة كافية إنها تثبت إنها حد كويس جدا ونظيفة جدا، لأنه أكيد إحنا عارفين إن الكنيسة لو عندها شك 1% إن مريان ما تستحقش الصلاة ما كانتش هتصلي عليها. وأضافت: خلاص كده متهيألي كل واحد كتب اللي في نفسه وعبر عن رأيه وما تبقاش حاجة تانية تتقال. مفيش حاجة ما اتقالتش، اتقال على كل الصفحات اللي هدفها الشو ان دي عندها 24 سنة، وناس قالت لك 23، بس بالحقيقة مريان عاشت على الارض 21 سنة و5 شهور، وممكن احسبها لك بالساعات لو حبيت. اتقال انها ازهقت روحها، بمعنى الجملة اللي ما ينفعش نقولها، واتقال وقعت، بس انا بقول لك في الحالتين هي عروسة السماء، وانا واثق من كل كلمة بقولها لان المسيح اختارها، بس هو حب الطريقة دي لسبب عشان يفوقنا كلنا عشان بيجيلنا كمية البشاعة اللي احنا فيها بنعمل بلبلة ان احنا ما كناش عارفين نرحم ونحب ونحتوي، فربنا بيدينا قدرة ان احنا نحب بعض. المهم ما كانش عندنا ان احنا نقدر نرحم ونحب ونحتوي بنت جميلة الزمن جه عليها. اين تكن هذه؟ ايه المشاكل اللي كان بتواجهها؟ ما حطناش في اعتبارنا الكلام ده، حاجة ما تخصش اي حد، بس عايز اقول لك ان حملها كان تقيل قوي، وان ما كانش في حد يقدر يتحمل المجهود الذهني
والنفسي اللي كانت بتبذله علشان تتعايش. اقدر اقول لك هي كانت في حرب ذهني، ما كانتش بتقف دقيقة، حرب استنزاف لكل مشاعر طيبة كانت جواها لكل امل، كانت عايشة علشان. وبتقول اتقال ايه اللي يخلي بنت جميلة زيها ومرتاحة مبسوطة ماديا وعايشة ببرج وصورها كلها خروجات وفسح وضحك كل كده؟ طب انت ازاي بتقول انها كانت عايشة خروجات وفسح وفي نفس الوقت بتقول كانت شايلة الحمل؟ ما علينا، بس حابب اقول لك انك ما تعرفهاش، لان اولا هي مش عايشة في البرج زي ما انت بتقول، هي بنت عادية جدا ومش غنية على فكرة، عادي يعني هي زينا كلنا. ثانيا هي اي نعم كانت بتخرج معانا كتير وكنا بنحاول نبسطها على قد ما نقدر، بس صدقني لما كانت بتيجي لحظة صمت وهي معانا كانت بتسرح وتتوه بأفكارها واحيانا كانت بتبكي. وصديقتها اختتمت بتقول النقطة اللي حابب اوصلها هو توضيح قد ايه هي كانت جميلة. ولو سألت الناس اللي قريبين بجد منها بجد على فكرة هم بيتعدوا على الايد ومش كتير خالص، لان ناس كتير قوي كانت بتتكلم مريان بس قليل قوي اللي يعرفها. هيقولوا لك ان هي كانت ملاك وعمرها ما غلطت غلطة تذكر، وقد ايه كانت حد مشاعرها رقيقة، وعلى الرغم من كل اللي كانت فيه كانت بتشجع كل اللي حواليها وبتديهم امل، ولما كانت بتشوف حد زعلان كانت بتفضل جنبه فاقد الشيء يعطيه. هي كانت دايما بتقول كده اتمنى اننا نبطل كلام في حاجة ما نعرفهاش وما نظلمش حد معانا، احنا كنا ظالمينها وهي موجودة، واتمنى اننا ما نظلمهاش وهي مش موجودة. ما عرفناش اي حاجة من كتر الرغي اللي هي قالته، لا عرفنا تفاصيلها ولا عرفنا اي حاجة. تعالوا نسمع من خبر جديد تفاصيل جديدة يكشفها كورولوس فاروق ابن خالة مريان ملاك. يا ترى هيقول ايه الاخ دوت؟ بيقول كتب الاستاذ كورولوس فاروق ابن خالة الفتاة المسيحية مريان ملاك على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: مريان دي بنت خالتي وما كانش عندها اي مشاكل في البيت غير المشاكل اللي في كل بيت مصري، وكفايه كده بقى، كل المواقع كاذبه والكل عايز يعمل ترند. مريان عاقله وناضجه جدا وكانت فرحانه انها قربت تتخرج وتبقى محاميه، وكان عندها اقبال على الحياه جدا. الاوضه بتاعتها مليانه ايات وجمال ونظام، منها حتى شوية زعل او مشاكل ما يوصلهاش للقرار ده. بعد الاطلاع على الكاميرات بان الوضوح انها واقعة وليس ازهاق الروح. كما كشف عن تفاصيل الجنازة قائلا: لي اشتهاء ان انطلق واكون مع المسيح وذاك افضل جدا. انتقلت الى الامجاد السماوية عروس السماء مريان والصلاة على روحها الطاهرة غدا الساعة 10 صباحا في كنيسة ماري جرجس والسامرية في شارع احمد عرابي شبرا الخيمة. ملحوظة: مريان كانت متناولة قبل ما تسافر السماء، هي ملاك وراحت مكانها. وعلق ابن خالها من خلال صفحته التواصل الشخصي الاجتماعي: بنت عمتي فرحاء بكرة هيتم الصلاة على روحها الطاهرة بكرة الساعة 10 في كنيسة ماري جرجس والسامرية في عرابي، وهيتم دفن الفقيدة الغالية في مدافن الأسرة بالعاشر من رمضان. الحقيقة كلام كتير وكلام هزيل ومش عارفين الحقيقة فين. احذر التنميل، علامات صامتة تدل على مرض خطير. سرطان العظام مرض خطير يندرج ضمن انواع السرطانات النادرة، ويصيب غالبا عظام الحوض والعظام الطويلة في الساقين والذراعين. ووفقا مقالة الجمعية الألمانية لمكافحة السرطان، ويعد أسباب الإصابة غير معلومة على وجه الدقة، غير أن الأطباء يرجحون أن أسبابه تتمثل في العوامل الوراثية والتغيرات الجينية وأمراض العظام المزمنة.
والخضوع للعلاج الإشعاعي في مرحلة عمرية مبكرة. وهناك علامات صامتة قد تشير إلى إصابة الشخص بسرطان العظام وفق ما أعلن متخصصون من المنظمة البريطانية لأبحاث السرطان. ويعد أعراض هذا المرض المميت غالبا ما تبدو وكأنها مشاكل صحية يومية غير ملحوظة بحسب المنظمة، إذ ينصح الأطباء بعدم إهمال بظهور آلام المفاصل التي يمكن أن تصيب الإنسان في أي عمر. وفي بعض الأحيان لا يتولى المرضى الاهتمام الواجب للألم ويوقفونه باستخدام بعض المسكنات وفق ما نقل سوبيتينج. العرض الآخر الذي لا ينبغي تجاهله هو التنميل كقاعدة عامة يظهر أثناء تطور المرض. عندما ينمو الورم ويتلف الأعصاب نصل إلى العلامة النهائية هي تصلب المفاصل. في وقت سابق قام اختصاصي في عيادة هارلي ستريت كلينيك البريطانية الدكتور أمين إسبيتنج بإدراج 9 أعراض رئيسية للسرطان، وهي الألم المطول غير المبرر في أي جزء من الجسم. إذ تمت ملاحظتها لأكثر من 3 أسابيع يجب عليك استشارة الطبيب على الفور. لهذا السبب تتباطأ كلما تقدمنا في السن. ذكرت دراسة حديثة أنه كلما تقدمنا في العمر زادت صعوبة حجب المعلومات التي لم تعد ذات صلة. وذكر باحثو الدراسة أن أدمغة كبار السن تخصص مساحة أكبر للمعرفة. وجاءت الدراسة نتيجة بحث إجراء خبراء في جامعة هارفارد الذين نظروا في العديد من دراسات التصوير العصبي. هنكمل الموضوع تاني. تحذير مشروب يمكن أن يؤدي إلى توقف القلب والسكتة الدماغية. حذرت أبحاث من مشروب يمكن أن يؤدي إلى توقف القلب والسكتة الدماغية للأشخاص الأصحاء. وحسب الموقع قالت الطبيبة في عيادة أن مشروب الطاقة تحتوي على جرعات كبيرة من الكافيين وإحدى منبهات أخرى. تحذير أضافت: وجدنا أن بعض الأشخاص الذين يستخدمونه يأتون إلى المستشفى مصابين بسكتة دماغية أو نزيف حاد في الدماغ. وأشارت إلى أن هؤلاء هم عددا من الشباب والأشخاص الأصحاء. ووضحت أنه عندما تحدث السكتة الدماغية بعد تناول مشروب الطاقة فإنها تكون نتيجة ملازمة تضيق الأوعية الدماغية الانعكاسية، وهو أهم أعراضه هو صداع مفاجئ والذي يشتد بسرعة في غضون بضع دقائق. ووفقا لهذا يتسبب هذا بحدوث تشنج مفاجئ في الأوعية الدموية في الدماغ، والذي يمكن أن يؤدي إلى تقييد وتدفق الدم إلى العضو. ولا زال السبب تحفيز مشروبات الطاقة غير واضح، ولكن يعتقد أن تناول الكافيين الزائد يمكن أن يكون سبب المشكلة، ولكن ذلك يزيد بشكل كبير من خطر الإصابة بالرقبان الأذيني وعدم انتظام ضربات القلب. وذكرت مجلة أمراض القلب في الشيخوخة أن الرجفان الأذيني يرتبط بزيادة خطر الإصابة بالسكتة الدماغية. يا رب يشفي كل مريض ويكون معانا كلنا جميعا. مرتضى منصور يعلن تأييد موقف شيخ الأزهر ضد عمرو أديب. قال مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك أنه ليس حزينا لعدم تهنئته من قبل محمود الخطيب رئيس بعد الفوز برئاسة القلعة البيضاء عقب الانتخابات الأخيرة. وأوضح مرتضى منصور في تصريحات تلفزيونية: كفاية بقى، مش همد ايدي من قبل محمود الخطيب رئيس الاهلي بعد الفوز برئاسة القلعة البيضاء عقب الانتخابات الاخيرة. واوضح مرتضى منصور في تصريحات تلفزيونية: كفاية بقى، مش همد ايدي تاني لمحمود الخطيب، وانا مش زعلان انه لم يقوم بتهنئة الزمالك، ويكفيني تهنئة كل من محمود طاهر وطاهر ابو زيد ومجدي عبد الغني وعماد وحيد وهشام سليم وياسر ريان ومحمد عمارة، وجاري تهنئة من جماهير الاهلي بعد الفوز برئاسة الزمالك. مرتضى منصور وأيد موقف شيخ الأزهر من عمرو أديب: أنا رجل سياسي ورياضي وقانوني ودايما أقول اللي مقتنع بيه، وأنا مع شيخ الأزهر في الهجمة الشديدة اللي قام بها عمرو أديب ضد شيخ الأزهر. وهناك بيان من الأزهر يقول أن عمرو أديب يروج إشاعات كاذبة، ولا أحد يقول لي لا أتحدث السياسة، أنا رجل وطني بحب بلدي، واللي يخاف من ربنا ما يخافش من البشر. كان مرتضى منصور قد نجح بالفوز على رئاسة نادي الزمالك على حساب أحمد سليمان في الانتخابات اللي أقيمت الأيام الماضية.
قائمة مرتضى منصور وضمت العديد من الأشخاص بلا ذكر أسمائهم. وربنا يكون مع مصر العظيمة، مصر الكبيرة. يا رب دايما تكونوا بخير وسلام الرب. ما تنسوش تشتركوا في القناة، قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة صوم نينوى، الشعب العظيم الذي نال بركة الرب وقدر يستفيد بالتوبة وقدم توبة لربنا إنه يكون شعب جديد. ورغم تعسف يونان، وإن يونان ده كان متعصب، يهودي متعصب، وكان فاكر إن اليهود دول أعظم شعب الله، ولكن هو عشان هو شعب الله المختار، واحنا عارفين إن نينوى كان أمميين. أنا مش هوعظ، لكن عايز أقول لكم يا ريت نكون زي شعب نينوى، شعب عظيم. النهارده عندنا كمية مواضيع. مريان المسيحية ماذا فعلت بنفسها بشبرا خيمة من الدور الثامن. مواضيع هنتكلم كمان عن الأرصاد تكشف أحوال الطقس اليوم 15/2/2022. هنتكلم عن موضوع اعرف لماذا ترتفع مستويات سكرك في الدم وانت مريض. وهنتكلم عن موضوع وصفات طبيعية لتطويل الشعر. الحقيقة مواضيع كتيرة هنتكلم النهاردة. الأرصاد بتكشف لنا أحوال الطقس اليوم 15/2، وبتقول لنا أعلنت هيئة الأرصاد الجوية عن حالة الطقس ودرجات الحرارة يوم الثلاثاء، وتوقعت أن يسود طقس معتدل نهارا شديد البرودة ليلا على كافة الأنحاء، ويصل لحد الصقيع بوسط سيناء وشمال الصعيد. كما توقعت أن يكون هناك شبورة مائية كثيفة على القاهرة الكبرى والوجه البحري، السواحل الشمالية الشرقية ووسط سيناء والسواحل الشمالية الغربية. وتوقعت أيضا سقوط أمطار خفيفة على السواحل الشمالية الغربية. وبالنسبة لطقس القاهرة، قالت الهيئة أنه من المتوقع أن يسود طقس معتدل على القاهرة الكبرى والوجه البحري نهارا شديد البرودة ليلا. كما توقعت أن يسود طقس مائل للبرودة على السواحل الشمالية الغربية وعلى السواحل الشرقية نهار شديد البرودة ليلا. وتضم السواحل الشمالية مطروح والإسكندرية ودمياط والعريش ورفح. وأشارت الهيئة إلى أنه من المتوقع أن يسود طقس دافئ على جنوب سيناء نهارا يصل لحد الصقيع ليلا. وتوقعت أيضا أن يسود طقس مائل للدفء على شمال الصعيد، دافئ على جنوب الصعيد نهارا شديد البرودة ليلا. ومحافظات الصعيد تضم الفيوم وبني سويف والمنيا وقنا وسوهاج وأسيوط والأقصر وأسوان. وتوضح هيئة الأرصاد المصطلحات التالية: القاهرة الكبرى اللي هي عبارة عن القاهرة والجيزة والقليوبية، إقليم اسكندرية البحيرة مطروح، الدلتا الدقهلية دمياط الغربية كفر الشيخ المنوفية، القناة إسماعيلية بورسعيد السويس الشرقية شمال سيناء جنوب سيناء، إقليم شمال الصعيد الفيوم بني سويف المنيا. طيب، واقليم وسط الصعيد اسيوط والوادي الجديد. ومش هطول عليكم. الارصاد بتقول ان القاهره الصغرى 9 والعظمى 20، اسكندريه 11 و17، طنطا 29، شبين الكوم 29، دمنهور 10 و18، بلطيم 11 و18، مطروح 11 و17، السلوم 10 و17، بورسعيد 11 و18، دمياط 11 و17، الزقازيق 29 و20، المنصورة 9 أيضا والعظمى 20، الإسماعيلية 9 والعظمى 20، السويس 9 والعظمى 20، العريش الصغرى 11 و18، رفح 11 والعظمى 18، راس سدر 11 و22. وعلى هذا المنوال مش هنكمل عشان ما نطولش عليكم. هنخش بالموضوع التاني: اعرف لماذا ترتفع مستويات السكر في الدم وانت مريض. حبيبي وعزيزي وصديقي، أصبح مرض السكر حالة طبية منتشرة في السنوات القليلة الماضية بسبب بدأ الناس في الوقت الحاضر في التعامل معاه باستخفاف. وعلى عكس الاعتقاد الخاطئ الشائع، لا يؤدي مرض السكر إلى ارتفاع مستوى السكر في الدم بحسب، بل يؤدي أيضا إلى إتلاف الأعضاء الأخرى إذا ترك دون ضبط. وعلى مر السنين يمكنه أيضا فتح نافذة للحالات المزمنة مثل مشاكل القلب والأوعية الدموية وتلف الأعصاب والاعتلال. ولا يدرك الكثيرون حقيقة أن مرض السكر يمكن أن يجعل من الصعب أيضا التعافي من الأمراض البسيطة مثل البرد والإنفلونزا والأمراض الشائعة الأخرى، وبيقلل من المناعة وبيسبب في ذلك. وكيفية إدارة مرض السكر. لماذا يسبب السكري في صعوبة التعافي من المرض؟
عند التعامل مع أي مرض ينتج الجسم المزيد من مستويات الجلوكوز في الدم، يعني السكر بيبقى كتير أوي في الدم، والتي يمكن أن تسبب مضاعفات مرتبطة بمرض السكر مثل الحماض الكوتيني السكري ومتلازمة فرط سكر الدم HHS إذا تركت دون علاج، ويجعل من الصعب على الجسم محاربة الحالة والتعافي بشكل ما يرتفع مستوى السكر في الدم. عندما تعاني من مرض السكري يمكن العديد من الأمراض أن ترفع مستوى السكر في الدم. بيوضح الأطباء أنه عندما يمرض المريض السكري ينتج جسمه هرمونات تنظيمية مضادة استجابة للإجهاد، بيعمل عملية إجهاد، على ذلك يتم استخدام بعض الأدوية مثل الستيرويدات أثناء علاج المرضى، وكلاهما يمكن أن يرفع مستوى السكر في الدم. وتزيد هذه الحالة أيضا من الطلب على الأنسولين، والذي يصعب على أجسامنا تلبيته. نتيجة لذلك يبدأ الجسم بحرق الدهون للحصول على الطاقة، وهذا ينتج كيتون، الكيتون التي يمكن أن تجعل الدم ساما بكميات كبيرة. طب إزاي أتحكم في مستوى السكر في الدم؟ شرح الدكتور ديفيد تشاندي استشاري ومنسق قسم الغدد الصماء بمستشفى سير HN الحالة إن أولئك الذين هم في المراحل المبكرة من مرض السكر يمكنهم أنهم يتحكموا في مستوى السكر في الدم من خلال اتباع نظام غذائي منضبط وممارسة التمارين الرياضية بانتظام. وأوضح أن هناك 4 ركائز لإدارة الحالة، وهم النظام الغذائي والتمارين الرياضية والأدوية ومراقبة مستويات السكر في الدم. يعني إيه؟ يعني أول حاجة أكلك يكون منتظم، تلعب رياضة، أدويتك، تراقب سكرك بانتظام. كما يوصي باتباع نظام غذائي صحي ومتوازن غني بالبروتين والألياف ولكنه منخفض الكربوهيدرات. يعني ابعد عن الرز، ابعد عن المكرونة، ابعد عن كل ماذا يجب أن يأكل مرضى السكر للتحكم. تاكل إيه طيب؟ النظام الغذائي المتوازن يعمل بشكل جيد لمرضى السكري وهو مستدام على المدى الطويل، ومن الصعب اتباع الأنظمة الغذائية الغريبة أو التقليدية على مدى سنوات عديدة، وبالتالي يقترح تجنب مثل هذه الأنواع من خطة الوجبات. ويجب على مريض السكر يتجنب تناول السكريات، يتجنب تناول العسل، ما تصدقش اللي يقول لك خد عسل. كذلك الأطعمة المصنعة من الدقيق المكرر مثل المخبوزات والمكرونة والرز، وتناول الأطعمة الدهنية حيث أنه يجب أن يتم تقليلها من النظام الغذائي لأنها تزيد من دهون الجسم المركزية وترفع مستويات السكر بالدم. طب إمتى يتصل بالطبيب؟ وفقا للخبراء يجب على المريض السكري بشكل عام المتابعة مع الطبيب كل 3 إلى 6 أشهر وفقا لما ينصح به الطبيب بناء على ملفه السريري العام. إلى جانب ذلك يجب عليهم أيضا التشاور بحالة أي مرض قبل التخطيط للحمل أو أثناء الحمل أو أي تدخل جراحي مخطط له أو تلقي أدوية أخرى يمكن أن تؤثر على التحكم في نسبة السكر في الدم لديهم. طيب تعالى كده نبص كده وصفات طبيعية لتطويل الشعر في وقت قصير. إزاي أخلي شعري طويل؟ تحلم كل امرأة بالحصول على شعر طويل ناعم، ولذلك تستخدم جميع مستحضرات التجميل لتساعدها على تحقيق ذلك، والتي تعتبر مكلفة ماديا وبعضها لا يحدث نتائج إيجابية. ولهذا يفضل اتباع وصفات طبيعية لتطويل الشعر، والتي تستعرضها في هذا التقرير. وصفات: أولا القهوة وزيت جوز الهند لتطويل الشعر، يساعدك الكافيين على تحفيز بصيلات الشعر وبالتالي يؤدي إلى نموه بشكل طبيعي، كما يعمل زيت جوز الهند والزبادي على تحفيز نمو الشعر ونعومته وعلاج قشرة الراس وحكة فروة الراس من خلال تحضير ملعقة كبيرة من مسحوق قهوة سريعة التحضير مع ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند الخام وملعقتين كبير من اللبن العادي، ثم تحضير وعاء ووضع جميع المكونات مع التقليب للحصول على مزيج ناعم، ووضعه على الشعر الجاف من الجذور حتى الأطراف وتركه لمدة ساعة أو ساعتين، ثم اغسل الشعر مع تكرار الوصفة مرة واحدة في الأسبوع. كمان بيساعد الأفوكاتو في إصلاح الشعر التالف بالاحتواء على أحماض أمينية دهنية وفيتامين دي وإي وإي والحديد، مما يحفز من نمو الشعر من خلال تحضير نص ثمرة أفوكاتو ناضجة وملعقة كبيرة من المية، وكذلك ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون، وتقطع الأفوكاتو إلى نصين ووضعه في الخلاط، ثم إضافة ملعقة كبيرة من الماء في الوعاء أو الخلاط حتى يصبح المزيج ناعما. وبحال وجود تكتلات يمكن إضافة ملعقتين كبيرة من المية مع معلقتين كبير من زيت الزيتون، وتشغل الخلاط ووضع المزيج على شعر مبلل مع تبديل فروة الرأس من الجذور حتى الأطراف مع تصفيف الشعر وتركه لمدة ما بين 10 إلى 30 دقيقة، واغسل شعرك بالمية بعد كده، وكرر الوصفة دي مرة في الأسبوع أو مرتين كل أسبوعين. البيض لتطويل الشعر: يعتبر البيض مصدر جيد من مصادر البروتين، كما يحتوي على كثير من المعادن تساعد على نمو الشعر، لذلك ينصح بتحضير وعاء ووضع بيضة وعصير ليمون ثم خلط المكونات بالشوكة حتى تصبح رغوة، ووضع المزيج على الشعر من الجذور حتى الأطراف مع تصفيف شعرك وترك المزيج لمدة تتراوح ما بين 15 ل 20 دقيقة، واغسل شعرك بالمية مع تكرار الوصفة مرة في الأسبوع. ولكم مني كل الحب والتقدير. الأخت مريان لماذا فعلت بنفسها؟ مريان المسيحية شبرا رقيبة من الدور الثاني عملت إيه؟ تعالوا نبصوا. انتشرت منذ قليل أخبار على مواقع التواصل الاجتماعي تفيد بأن فتاة قبطية تدعى مريان 24 سنة
حيث قامت بإزهاق روحها مريم بإلقاء نفسها من الدور ببرج سكني شهير في شبرا الخيمة. وبشرت نيابة شبرا الخيمة أول تحقيقاتها في وفاة الأخت مريم، وأظهرت التحقيقات الأولية أن الأسباب التي تبعت لهذا إزهاق روحها هي خلافات عالية الواقعة التي بدأت بتلقي اللواء غالب مصطفى مدير أمن القليوبية بلاغا يفيد بوفاة فتاة فور سقوطها من الدور الثامن علوي داخل برج شهير به مول، وتبين من المعاينة الزهرية للجسمان أنها أصيبت بنزيف وكسر في عظام الجمجمة وفي أنحاء متفرقة من جسدها، وانتقلت قوة لموقع هذا. وبالفحص تبين من التحاليل بأن الوفاة أو المتوفاة تدعى مريم 24 سنة، وأن سبب وفاتها هي خلافات أسرية التي أزهقت بروحها من الدور الثامن. وتم اتخاذ الإجراءات القانونية، وسوف نبديكم بكل ما هو جديد، ويا رب دايما نكون بخير وبسلام، ويا رب يحفظ بلدنا لأقصى الحدود والأقصى الجمال. كمان في حاجة تانية ما ننساش النهارده الثلاث 15/2 وهو اليوم 8 من الشهر المبارك أمشير. أحسن الله استقباله وعاده علينا وعليكم ونحن في هدوء واطمئنان، مغفور للخطايا والآثام من قبل مراحم الرب. يا إبائي وإخوتي، النهارده كل سنة وانتم طيبين، عيد سيدي وهو دخول السيد المسيح إلى الهيكل وهو عنده 40 يوم. في هذا اليوم نعيد بتذكار دخول السيد المسيح إلى الهيكل بعد 40 يوم من ميلاده المجيد، حيث قدمه يوسف الصديق للنجار والعذراء والدته ليكمل ما فرضته الشريعة الناموسية على شعب إسرائيل. ويقول لوقا البشير أنه عندما قدمه أبواه ليصنع به حسب عادة الناموس، أخذه سمعان الشيخ على ذراعيه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك بسلام. سمعان هذا هو أحد 70 شيخا الذين ترجموا التوراة من العبرانية إلى اليونانية، وذلك أنه لما ملك بطليموس الملقب بالغالب حوالي 269 قبل الميلاد أرسل تدبير من الله إلى أورشليم، واستحضر 70 رجلا من أحبار اليهود وعلمهم وعلمائهم وأمرهم أن يترجموا له التوراة من العبرانية إلى اليونانية، ثم عزل كل 2 منهم إلى في مكان خاص لكي لا يتفقوا على ترجمة واحدة ولا يضمن نسخة صحيحة بعد مقارنة هذه الترجمة. وكان سمعان الشيخ من بينهم، وحدث أنه لما وصل إلى ترجمة قول أشعياء النبي: وذا العذراء تحبل وتلد ابنا، خشي أن يكتب عذراء تحبل، فيهزأ به الملك وأراه أن يكتب كلمة فتاة عوض كلمة عذراء. ولما تألم في داخله لهذه الترجمة غير الصحيحة، أعلن له الله في رؤيا أنه لا يرى الموت قبل أن يرى مسيح الرب المولود من العذراء. وقد تم ذلك وعاش 30 سنة، عاش 300 سنة هذا البار، نحو 300 سنة حيث ولد السيد المسيح، وكان بصره قد كف. فلما حصل الصبي على ذراعيه حمل الصبي على ذراعيه أبصر وأعلمه الروح القدس أن هذا هو الذي كنت تنتظره، فبارك الله وقال: الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعتدته قدام جميع الشعوب، نورا تجلى للأمم ومجدا لشعبك إسرائيل، والمجد لله دائما. بركة صلاة هذا البابا تكون معنا ربنا المجد دائما آمين. منحوظ إذا وقع العيد في صوم نينوى أو الصوم الكبير أو يوم أحد تقرأ فصول العيد، تعمل الدورة بعد إنجيل القداس، ويلف الإنجيل بستر من حرير أبيض ويزف 3 مرات في الهيكل. نياحة القديس سمعان الشيخ في هذا اليوم، تذكار نياحة القديس سمعان الشيخ. صلاة تكون معنا آمين. يا رب دايما يحفظ مصر وتكون في أحسن حال. لا تنسوش تشتركوا في قناتكم قناة الملكة والأمير، ونكمل معاكم الفيديوهات. خليكم معايا وانتظروني. مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. الصحف المصرية تكتب عن شيء أثار ضجة في كنيسة بورسعيد. ضجة في بورسعيد، ماذا حدث؟ الصحف المصرية تكتب عن الضجة التي أثرتها كنيسة بورسعيد. حدث أصبح كعادة في شهر فبراير منذ سنوات عديدة ينتظر الأقباط كل عام، وهو انسياب الزيت المقدس لأيقونة السيدة العذراء بمحافظة بورسعيد، حيث أعلنت كنيسة الأنبا بشوي بمحافظة بورسعيد عن انسياب ونضوج الزيت المقدس ذات الرائحة العطرة من أيقونة السيدة العذراء مريم. وقالت الكنيسة في بيان خاص بها أن الزيت الذي ينساب من صورتها الكبيرة المعلقة على أحد الجدران الكنيسة العتيقة كنيسة الأنبا بشوي ببورسعيد للعام 32 على التوالي دون انقطاع. وقالت كنيسة الأنبا بشوي أن الزيت يستمر دون انقطاع طوال العام حتى شهر فبراير العام الذي يليه، حيث اعتبره الجميع بأن الحدث
أصبح معجزة وحالة فريدة لا يوجد مثيل لها مقارنة بالكنائس في جميع الأنحاء العالم. وماذا بعد؟ وأصدر القمص بولا سعد وكيل مطرانية الأقباط الأرثوذكس ببورسعيد في بيان سابق ليكشف تفاصيل معجزة السيدة العذراء، حيث قال أن نزول الزيت قد بدأ في بداية التسعينات وبالتحديد في عام 1990، وذلك عندما كانت إحدى السيدات المسيحيات وتدعى سامية، حيث أنها كانت تعاني من مرض خطير لا شفاء منه، وقالت أن مريم العذراء قد أتت لها في الحلم ومع الأنبا بشوي وبعض القديسين، وقامت بعمل عملية لها، وبعد ذلك على الفور شفيت السيدة تماما. ومن ذلك التاريخ وهو تحديدا 20 من فبراير 1990، حيث أصبحت صورة السيدة العذراء مريم التي كانت عند تلك السيدة ينزل منها زيت له قوام سميك. وأعلن بعد ذلك عن نقل صورة العذراء للكنيسة ليتوافد المواطنين لها من كل مكان للحصول على الزيت، لأنهم يتبركون به والذي لم ينقطع طوال السنوات. وهذا الخبر منقول من جريدة موقعنا. طيب، هناك أيضا استغاثة عاجلة من شقيق مهرائيل صبحي بعد مرور 73 يوم دون عودتها. ماذا بعد؟ ما زال ميخائيل صبحي شقيق لديه الأمل، وهو شقيق الفتاة القبطية المختفية مهرائيل صبحي يستغيث من خلال صفحاته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وذلك لمرور 72 دون عودة شقيقته، قائلا: أستغيث بالسيد الرئيس، شقيقتي مهرائيل طفلة قاصر تبلغ من العمر 16 سنة، مخطوبة من يوم 2/12/2021 إلى يومنا الحالي 13/2/2022. وأضاف ميخائيل: 72 يوم يا دولة القانون لم تعود تستغيث بالسيد الرئيس. نستغيث بالسيد الرئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي، ونناشد وزارة الداخلية، ونناشد الأمن الوطني، ونناشد أمن الدولة والنائب العام والمحكمة الدستورية العليا. وظهر شقيقها بفيديو له بعد يأس من عدم عودة شقيقته، ونشد فيه المسؤولون وظل يصرخ ويقول: يا جدعان والله أمي بتموت ومش لاقي مستشفى ليها، وكل ده عشان أختي بقالها 54 يوم وما نعرفش عنها أي حاجة، أرجوكم ساعدونا. إحنا عندنا ثقة كبيرة في الأجهزة الأمنية إنهم هيعملوا أقصى ما في جهدهم. واستغاث من قبل عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قائلا: أكثر من 50 يوم أستغيث وأبحث عن مهرائيل الصبحي المختفية قسريا من قبل سواقين توك توك سوابق، وحتى الآن لا أحد يستجيب. رجاء محبة نرفع الصلاة لأختي مهرائيل عشان ربنا يتمجد ويرجعها، كتر خيركم. وقال محامي إن ما حدث لمهرائيل ليس مجرد تفكير شاب تتعلق به عاطفيا، لذلك يطالب الأجهزة الأمنية بأن تقوم بدورها لسرعة عودة مهرائيل ووقوفها ضد هذه التيارات المتشددة. وطالب القانون بإلغاء تغير القاصر للديانة أو الزواج وإعادتها لولي الأمر حتى لا يتم إثارة الفتنة. وهذا هو أيضا خبر آخر، خبر يعني وهو ليس بجديد ولكنه جديد في نفس الوقت. أسامة منير يوجه رسالة لأحمد حلمي بعد مشهد منى زكي بأصحاب ولا أعز. الحقيقة أجاب الإعلامي أسامة منير على سؤال الإعلامية ياسمين عز، وهو: لو أحمد حلمي قال الناس بتهاجمني عشان شيء انا ما عملتهوش، تقول ايه؟ ليرد قائلا: انت مقتنع باللي عملته ولا لا؟ انت شايف اللي عملته صح ولا غلط؟ وعلى هذا الاساس انت تقف في وش الدنيا كلها عشان مراتك. وكمان قال في لقاء ببرنامج كلام الناس الذي جاء على شاشة MBC مصر: أنا شاهدت مشهد منى زكي الذي أثار الجدل، والمشهد ليس فيه شيء لكن يعبر عن شيء، وهي ممثلة ويمكن أن تلعب دور بنت بلد أو قاتلة أو فتاة ليل، ونجحت في أداء الشخصية كما نجحت في مسلسلها في رمضان الماضي. وقال: أنت يا حلمي فنان وعارف يعني إيه فن، وأنت تقف في وش الدنيا كلها. أنا لو مكانه واقف في وش الدنيا كلها ومحدش يفتح بقه، وأعتقد إن حلمي عمل كده. كان فيلم أصحاب الأعز أثار جدلا واسعا عبر مواقع التواصل الاجتماعي فور عرضه على إحدى المنصات الرقمية بسبب ظهور أحد أبطاله مثلي الجنس. سمير صبري يعلق على أصحاب الأعز: فيلم تافه جدا. علق الفنان الكبير سمير صبري على الجدل المثار حول فيلم أصحاب الأعز الذي طرح مؤخرا على منصة نتفليكس وأحدث جدلا واسعا بسبب ظهور أحد أبطاله مثلي الجنس، قائلا: ده فيلم تافه جدا واشتهر بلا سبب وبلا مناسبة، ولا يوجد فيه ما يذكر سوى التمثيل القوي منى زكي ومن الآخرين. وقال أيضا ببرنامج الحياة: منى زكي اشتركت في فيلم لبناني ومتاخد من فيلم إيطالي وأدت دورها بشكل كويس جدا. أنا مش شايف فيه شيء خادش للحياة. يستاهل هذا الهجوم الكبير على الفنانة الكبيرة منى زكي. فيلم أصحاب الأعز مأخوذ من الفيلم الإيطالي
بيرفكت سترينجر، وتدور أحداث حول 7 أصدقاء يجتمعون على العشاء ويقررون أن يلعبوا اللعبة، حيث يضع الجميع هواتفهم المحمولة على طاولة العشاء، بشرط أن تكون كل الرسائل والمكالمات الجديدة على مرأى ومسمع من الجميع. وسرعان ما تتحول اللعبة التي كانت في البداية ممتعة وشيقة إلى وابل من الفضائح والأسرار التي لم يكن يعرف عنها أحد بمن فيهم أقرب الأصدقاء. ويجسد الفنان اللبناني فؤاد يمين شخصية مثلي الجنس ويخفي الأمر عن أصدقائه. كل ده وبتقول إنها بتمثل، يا أستاذي ما بتمثل وبتأدي، لكن كفاية إن المنظر اللي عملته، وطبعا ده صعب جدا جدا. ولكن النهاردة بمناسبة صوم نينوى، ولقد ذكر الآباء الأولون بعض الأقوال عن صوم أهل نينوى الذي نحتفل به الكنيسة القبطية الأرثوذكسية الآن، والذي بدأ منذ يومين، ونتناول فيما يلي بعض من أقوال الآباء عن هذا الصوم وبعض رموزه. يقول القديس سور يونان قيامة ربنا بعبوره في بطن الحوت 3 أيام و3 ليالي لابن الغيرة الأولى لنوال حلول الروح فينا، وأظهر الرب غضبه حين كان يونان في السفينة، وأظهر فرحه حين دخل إلى الموت، معللا ذلك بأنه يمثل السيد المسيح الذي أمات الموت بموت حقا. ولكن ظهر يونان كضحية للموت وابتلعه الجحيم، ولكن لم يستطع أن يحتمل في داخله أكثر من 3 أيام و3 ليال، بل قذفوا من جوفه. يقول القديس إريانوس أسقف ليون: لقد سمح الله بأن يبتلع يونان بواسطة حوت كبير، لا لكي يتوارى ويهلك تماما، ولكن لكي بعد أن يطرحه الحوت يكون أكثر خضوعا لله، ولكي يمجد بالأكثر ذاك أيضا الذي أعطاه خلاصا غير منتظر ولا متوقع. وكان ذلك أيضا لكي يقود أهل نينوى إلى توبة جديدة، فيرجعوا إلى الرب الذي سينقذهم من موت وشيك الوقوع فيه بعد أن ارتعبوا من الآية التي تمت في يونان. يقول أيضا: لقد شاء الله أن الإنسان إذ ينال الخلاص غير المرتجى ويقوم من الأموات يمجد الله ويردد كلمة يونان أن بوية: دعوت الرب من ضيقي فاستجابني، صرخت من جوف الهوية فسمعت صوتي. فقد شاء الله أن يظل الإنسان دائما أمينا في تمجيده، مقدما له الشكر على الدوام بلا انقطاع من أجل الخلاص الذي نالوا منه، حتى لا يفتخر كل ذي جسد أمام الرب. يقول القديس جريم أن كان يونان يشبه المسيح في مدة بقائه في بطن الحوت 3 أيام و3 ليالي، فصلاته تعتبر أيضا نموذج مسبقا لصلاة الرب، إنه بالإيمان حفظ يونان في بطن الحوت كما حفظ ال3 فتية، وكما عبر الشعب قضيبا في البحر على أرض يابسة، والماء حولهم كسور من يمين ويسار، فلم يشك يونان قط في الرحمة الإلهية، بل اتجه بكل كيان للصلاة، فأتاه بالمعونة حقا في ضيقته. إنه لم يقل أصرخ بصيغة المستقبل، بل قد صرخت بروح الشكر لما فيه الله. ويقول أيضا: كان عقاب الحوت ليونان تقويما أكثر من تعنيفا، وهو لم يكن بعد بحاجة إلى أمر آخر، إذا حين كلمه الله أيضا قام وذهب إلى مدينة نينوى. يقول القديس كيرلس الأورشليمي: يونان في بطن الحوت كرمز للقيامة. يقول البابا شنودة الثالث: كان يونان في بطن الحوت 3 أيام لا يقوى عليه الحوت، كما كان المسيح في القبر لا يقوى عليه الموت. يقول القديس يوحنا ذهبي الفم: صام أهل نينوى واقتنوا محبة الله، أما اليهود فصاموا ولم ينتفعوا شيئا، بل بالحري نالوا لوما. ويقول أيضا ذهبي الفم: التوبة لا تحتاج لزمان طويل بل لتغيير القلوب. ويقول أيضا: حين توجد مخافة الرب فلا حاجة إلى قصرة الأيام ولا إلى تدخل الزمان. كما يقول القديس جيريوم: تمارس نينوى التوبة بينما يهلك إسرائيل في جحود. ويقول أيضا: الصوم والمسوح هم أسلحة التوبة ومعين للخطاة. الصوم أولا ثم المسوح، الأول يشير إلى ما هو غير منظور والثاني إلى ما هو منظور. ويقول أيضا: التوبة ترتبط بالمسوح والصوم، حتى إن البطن فارغة وملابس الحزن ترجى الرب بقدر أكبر من الصلاة. طبقا لأقوال الآباء التي ذكرنا بعض منها، كان يونان رمزا للسيد المسيح الذي مات ودفن في قبر ثم قام حيا منتصرا بعد 3 أيام. كان الحوت عقابا ليونان كما فعله من هروب من الخدمة التي اختارها الله لها. لم يوجد قول الآباء يشير لصوم يونان النبي في جوف الحوت صراحة، والكتاب المقدس أيضا من التكوين، وحتى الرؤيا لم يذكر أن يونان صام، بل كرمز لقيامة السيد المسيح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ونتمنى لكم الخير، ودايما يا رب تكونوا في صحة وسلام وأحسن حال. ما تنسوش تشتركوا في قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة اللي بتعشق كل جماهيرها وبتعشق كل مشتركيها، ويا رب تكونوا مبسوطين دايما وتكونوا في أحسن حال وأحسن صحة جيدة. سلام لكم، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الحب ومناسبة صوم نينوى. يا رب يجعل هذه الأيام أيام سعيدة دايما بينا كلنا، ونكون دايما في فرح وسلام. سلام الرب يكون معكم، آمين.